السلام عليكم الاصدقاء، نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله في الفيديو غنتعرفوا على la gamme ديال سفير من شركة انجيليك اللي التصميم ديالو انيق وبسيط، فيه واحد اللمسة ديال الفخامه. كاين 21 لون. بغيتي شي حاجة كلاسيكية ولا عصريه، عندك حرية الاختيار باش تكمل ديكور ديال دارك على ذوقك. 8 ديال les couleurs في ال mécanisme، كيتماشى مع جميع الاذواق. سفير فيه ثلاثة ديال la gamme. la gamme الاولى سفير اصاله، ماشي غير اسم، رمز ديال الاصالة مستوحاة من اللمسة المغربيه. la gamme الثانية سفير التقاليد، في كل دار مغربية كاين داكشي اللي كيعطيها الروح. هاد السفير جا باش يكمل هاد الروح، ماشي غير prise، راه جزء من الديكور ديال الدار من الذوق المغربي الاصيل. la gamme الثالثة سفير تشكيله، ما نساوش سفير جوج من التشكيلة الكامله، الوان واشكال كتناسب كل style. اللي عجبو الفيديو ما ينساش دائما الاشتراك في القناة و subscribe باش ديما يوصلوا الجديد. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. سلامة.